هنا حيث يدفع بالجيوش لتغير خارطة دول وقارات وتقضي على جماعات وحكومات تدار من خلف جدرانه حروب الدم. ويقول الأمريكان بأنه حصنهم الأبرز، النجمة الخماسية الأمريكية والمركز الذي يدار منه نصف الكوكب. قراره قد يغير المشهد في دول، وغضبه قد يشعل سنين من الدمار. أكبر مشغل للموظفين في البلاد وصاحب الميزانية الأكبر. باختصار، إنه المقر الذي يحرك أقوى جيش في العالم، البنتاغون. قبل إنشاء البنتاغون وقبل الخوض في تفاصيل البناء الضخم، تعتبر وزارة الدفاع الأمريكية أقدم فروع الحكومة الأمريكية الرئيسية، حيث تأسس الجيش والبحرية ومشاة البحرية في العام 1775، وذلك بالتزامن مع قيام الثورة الأمريكية ضد بريطانيا. عام 1789 تأسست وزارة الحرب رسمياً، وبعدها بعام أنشئ خفر السواحل. وفي العام 1798 تأسست وزارة البحرية، واتسعت فروع الجيش تدريجياً حتى تأسست القوة الجوية الأمريكية عام 1947. ثم توالت التوسعة حتى تأسست المنشأة العسكرية الوطنية، وكانت مهمة أول وزير فيها هي تنسيق وتطوير السياسات العامة بين الإدارات التنفيذية الثلاث، وهي القوات البحرية والجيش والقوات الجوية، حتى تم تسمية ذات المنشأة بوزارة الدفاع الأمريكية لتضم كل الفروع السابقة تحت قيادتها. كل تلك الفروع دفعت الحكومة الأمريكية للتفكير في إنشاء مقر واحد لها يكون حصناً منيعاً للقوات المسلحة وإداراتها، وفي ذات الوقت مقراً استراتيجياً وعملياتياً، أو ما أطلقوا عليه مقر إدارة الحروب. وعلى هذا الأساس انطلقت فكرة إنشاء البنتاغون. تدشين الصرح. في العام 1941 انطلقت أعمال بناء البنتاغون، وذلك في ولاية فيرجينيا الأمريكية خلال عهد الرئيس فرانكلين روزفلت، الذي اقترح ببداية البناء أن يكون المبنى بدون نوافذ، وذلك لحمايته من القناصين والغارات الجوية. لكنه تراجع عن ذلك الاقتراح بعد ذلك، بعدما أقنعه المهندس جورج إدوين الذي صمم البناء بأن منشأة بهذا الشكل لن تكون عملية كثيراً. وأخذ البنتاغون اسمه من شكله خماسي الأضلاع ليكون مميزاً عن كل أبنية العالم، وفي ذات الوقت يكون أكبر منشأة حكومية بالكوكب. تزامن بناء البنتاغون المرعب مع دخول الولايات المتحدة الأمريكية الحرب العالمية الثانية، وذلك في ديسمبر من العام 1941. فعقب 3 أشهر من انطلاق أعمال البناء، قال الرئيس الأمريكي روزفلت أن استكمال المبنى بات أولوية وطنية لواشنطن، وذلك لإدارة البلاد خلال الحرب. وتشير التقارير أنه في تلك الفترة عمل أكثر من 13,000 عامل على مدار الساعة بهدف إنهاء البناء بأسرع وقت ممكن. وبعد 8 أشهر نقل وزير الدفاع هنري ستامسون كل مكاتبه إلى البنتاغون، وأعلن انطلاق العمل منه، وذلك مع استمرار أعمال البناء في بقية الأقسام، لتنتهي أخيرا في يناير من العام 1943 بتكلفة إجمالية فاقت 83 مليون دولار، وبمساحة وصلت إلى 600,000 متر مربع، احتضنت كل أقسام الجيش الأمريكي الجوية والبرية والبحرية. وبات المقر يحرك البلاد بالكامل وتصدر منه أبرز القرارات،
ويدير الهم الأكبر لواشنطن، وهو مسألة الأمن القومي للبلاد وإدارة الحروب الخارجية وتحريك القوات، ليتحول من مجرد حجر صف فوق بعضه إلى المقر الأبرز والأضخم في العالم. بنتاغون مرعب. يقع مبنى المقر الرئيسي لوزارة الدفاع الأمريكية البنتاغون في مدينة أورلينغتون بولاية فيرجينيا على جانب نهر بوتوماك من جهة مدينة واشنطن، ويشغل مساحة 600 ألف متر مربع، منها 340 ألفا عبارة عن مكاتب إدارية يعمل فيها 23 ألف شخص ما بين مدني وعسكري، ويعتبر مبناها واحدا من أضخم المباني المكتبية في العالم. يتكون مبنى البنتاغون من 5 أضلاع متحدة، ومن هنا جاء اسمه، أي الخماسي الأضلاع، وتشتمل على 5 طوابق فوق سطح الأرض، وقد صممه المهندس المعماري الأمريكي جورج إدوين بيرغستروم. شيد المبنى لجمع كل مكاتب ما كان يسمى آنذاك بوزارة الحرب في مبنى واحد، ويحتوي على 17.5 كيلومترا من الممرات، ومع ذلك فإن الوصول إلى أي نقطة فيه لا يستغرق أكثر من 7 دقائق مشيا. وتتبع لمبنى البنتاغون الرئيسي مئات الآلاف من المباني والمنشآت الفرعية التي تقع في أكثر من 5000 موقع، ولو ضمت هذه المواقع في مكان واحد لكانت المساحة التي يحتلها مبنى الوزارة أكثر من 30 مليون فدان. يضم المبنى الآن مكاتب لإدارة الأسلحة ال3 ومكتب وزير الدفاع، كما يوجد فيه مركز للتسوق ومطعم كبير ومواقف لسيارات الأجرة ومنصة لطائرات الهليكوبتر. كم ينفق البنتاغون سنوياً؟ تصف وزارة الدفاع الأمريكية نفسها بأنها أكبر مشغل في البلاد، حيث توظف أكثر من 1,400,000 عامل، سواء من الرجال والنساء في الخدمة الفعلية. يضاف لهم 718,000 من الموظفين المدنيين، و1,100,000 يخدمون في قوات الحرس الوطني والاحتياطي، وأكثر من 2,000,000 عسكري متقاعد، ومعهم 450,000 من موظفي البنتاغون يعملون في مناطق خارج البلاد. أما عن الميزانية السنوية للبنتاغون فقد وصلت عام 2014 إلى 632.8 مليار دولار، وتخصص من هذه الميزانية نحو 552.1 مليار دولار للإنفاق العسكري على القواعد والمعدات، بالإضافة لتدريب القوة والموارد، ويخصص نحو 80.7 مليار دولار للعمليات العسكرية خارج الأراضي الأمريكية، وكان الجزء الأكبر منها لتكاليف الحرب على أفغانستان. البنتاغون تحت النار. خلال أحداث 11 من سبتمبر عام 2001 كان البنتاغون هدفاً لمهاجم الولايات المتحدة الأمريكية، لكن قوة البناء والتصميم الصحيح جنب سقوط آلاف القتلى. ففي ذات يوم الهجمات تعرض البنتاغون لهجوم، فبعد اختطاف أحد طائرة الرحلة 77 من الخطوط الجوية الأمريكية اتجهت بسرعة نحو مبنى البنتاغون لتهبط باتجاهه. قطعت الطائرة أعمدة الإضاءة في ساحة انتظار السيارات، ثم اصطدمت في الطابق الأول من المبنى، وتحديدا من الجانب الجنوبي الغربي للبنتاغون، ما أدى لدمار في الجانب، وقتل على إثر الهجوم 129 موظفا. ووفق المشرفين على عملية ترميمه فيما بعد، فإن أساس البناء المعتمد على الخرسانة المسلحة نجح بإنقاذ الآلاف من الموظفين، حيث منع هبوط الطوابق العليا من البناء، وكان لديهم الوقت الكافي للخروج، على عكس ما حدث في برجي التجارة العالمية، حيث علق المئات دون طريقة للخروج. قبل وبعد تلك الحادثة تمتع البنتاغون بحماية فائقة، وخصصت له وكالة باسم حماية قوة البنتاغون
المعروفة باسم PFPI، وهي الوكالة المكلفة بحماية موظفي وزوار البنتاغون بالكامل، بالإضافة لحماية البنية التحتية التابعة له، كما أنها لديها اتصال مباشر مع أفرع المخابرات الأمريكية المختلفة، وذلك لإمدادها بالمعلومات حول أي هجوم أو تحرك. يصف البعض البنتاغون اليوم بالغرفة التي تحرك العالم كله، والمقر الذي يمكنه حرق دول وإخماد حروب، مستمداً قوته من الجيش الأمريكي والصلاحية الكبيرة التي يتمتع بها. وأنت كيف تصف البنتاغون الأمريكي؟